الشينوي ما مسحور ما والو. الشينوي عيط ليا شخصيا قال لي غادي تدي انا نعطيك 20000 ريال وغادي دير واحد الفيديو باللي انا لقيت التوكال في حمامه. ومني درت هذاك الفيديو ووصلوا الفلوس والناس تعاونت معاه، ولكن هو ما بغاش يدير. هو قال لي انا مبلي بالبوفا، قال لي انا مبلي بوفا وضعافيت وغيلاحظها فيا الناس، ومبلي بالغبره، قال لي غيلاحظوا فيا الناس. قال لي دير هذا الفيديو باللي انا تسحرت وكلت التوكال باش الناس تعاون معايا. قال لي وغنصيفط لك شي بركة، وما صيفط لي دابا والو، ودعيتو الله ياخذ فيه الحق. هذا الفيديو بغي بارطاجا، هذاك الشيء راه مسحور ما والو. هذه هي التصويره اللي قال لك راه فيها السحر، راه ما مسحور ما والو، كلشي بارطاجي. الشينوي راه ما عنده حتى شي حاجة، ما مسحور ما والو، غير قال لي دير هذا الفيديو باش يديروا ال buzz وصيفط لك 2000 درهم وما صيفط لي والو. سير دعيتك الله ياخذ فيك الحق. نور الدين الشينوي واخيرا الخوت راه مشى للطبيب. وشنو كان تيقول لكم كورطاطا؟ شنو كان تيقول لكم؟ تيقول لكم راه ما عنده لا سحور لا حتى شي لعيبة. اقسم بالله العلي العظيم السيد من فات رمضان ولا عطيها لك سطا والشراب، اقسم بالرب العلي العظيم ولا عطيها لك سطا والشراب. راه مشى عنده خرجوا التحاليل ديال الدم، لقى فيه كيشرب الشراب بزاف. داروا له التحاليل ديال السكر، لقى عنده السكر ب4 الغرام باش طالع، فهمتيني. داروا له التحاليل ديال القلب، لقى عنده القلب في جرثومة في الوسخ ديال ليكسطا. اقسم بالله العلي العظيم عباد الله كيخرجوا في الفيديو اللي فات من كورطاطا حاسد الشينوي. وعلاش نحسدو اخويا؟ انا كان عشيري وكان صاحبي وكيجي عندي جلسه ديما بالدلالة، ديما كيجي عندي الحوتي. اقسم بالرب العلي العظيم انا اللي بعدت منه، فهمتي، انا اللي بعدت منه. علاش؟ السيد كيفطر رمضان، السيد كان تيفطر رمضان وجري قربت عليه اللعب، فهمتيني. السيد كلا رمضان وقربت عليه اللعب، وانا كنتحمل المسؤولية ديالي. واللي بغى يقول شي حاجة يقولها صبعو هذاك وعنده ال connexion، اكتب اللي بغيتي يا صاحبي. انا تنشهد شهادة الحق وبغيت ربي يشتتني على والديا وعلى ولادي، وبغيت ما نوصلش لمدينة سلا. هاد الناس هادو كذابه منافقين، راه ما كاين حتى شي حاجة، ما كاين لا سحور لا توكال ما مرض ما والو. علاش كيديروا هادشي اخويا؟ هادشي هذا داروه حيت نور الدين الشينوي شاف راسو بدا تيطيح، مشى له بلايزه مشى له شاف راسو طاح وشرا طونوبيل خرجها من la mise و crédit ولا ما نعرف شنو داير ليها. باش التفاعل عليه. قال شنو غندير؟ تفاهم هو وكمال كوزان، قال له كمال كوزان غنطيح الطبقات تنجح لك. قال له شنو هي الفكرة؟ قال له دير راسك واكل التوكال وهادي ويخرج للبحر وبقى تبوع. راه انا يدخلوني للبحر نتبوع، وانا التبوع اللي تنعرف التبوع حاشا الجمهور اللي تيشوف، انا التبوع اللي تنعرف تيخرجوا الخيوط، خيوط بحال المصارن، ماشي تيخرج على الماء، هذاك راه ما توكل ما والو. واللي تعرفوا واكل يدير راسو ها تيهبط الزغب، الزغب يهبط له من راسو، الشفار تيطيحوا ليه، هذاك هو اللي تعرفوا واكل. هاد السيد هذا نهار اللي بغى يمشي يشد ال live ديالو، نهار اللي بغى ينعس في السبيطار، على الصباح مشاو تيضربوا الحرشه والرايب، وشوية وصلت العشية باش يدوه للسبيطار، مشى راكب وصلوا حتى للسبيطار وعطاوه كراريصه زعما تيضحكوا على الشعب. ومشاو عند الياس المالكي اللي جالس تيطلب بيش دير بحال اللي مدخل شي شيخه وتيعطيوها في الغرامة. راه حشومه الياس المالكي تاكل رزق عباد الله. هذيك الفلوس اللي تتجمع الياس المالكي عندك فيها نصيب، لا انت لا كمال كوزان لا نيبال كازاوي لا كلكم كاع اللي مجموعين في هذيك قنيطره كلهم عندهم مصلحتهم. راه ما كاينش كلهم داير، كلهم شوف كلهم تابعين مصلحتهم. واش كامل كوزان يخلي كازا واربع ايام هو خارج من كازا، بالغدا جاية هكاك. راه اي واحد عنده هدف في هذاك الشيء، ما يدوخوش الشعب المغربي. الشعب المغربي عاق بهم، كاين اللي عاق، كاين اللي تيقول لك حق هذا احمق، هذا بغى يطلعها. مول الحمامة خرج ليهم قال لك مول الحمامة احمق يدعيوه، حيت خرج لهم قال الصراحة. نقزوا وحدين اخرين، يلا البارح واحد خرج مع الملالي، اليوم صباح غادي عندهم القنيطره قال لهم حقا هاد بابوشه هاد الشيء راه كذوب وهادي بنان باغي يطلع على الموجه. بابوشه انت اصلا طايح لك التفاعل، فين عمرك بنتي؟ اول فاش بديتي تبان بنتي مع كمال كوزان بدا يطلعك شوية بشوية، بغيتي نجيكم من الاخر نتوما كلكم مجموعين تما، كاينش كل واحد عنده هدف في هذاك الشيء. راه ما تجيو والسرقة هذه اخويا ما قدوش يخدموا بدراعهم، ما قدوش ينوضوا يخدموا عليها بدراعهم. انا دابا حاليا عطيني مليون دابا نسخف لك، دابا نمثل لك دور اللي بغا المغاربة يتيقوني. شي حشومه ونضحكوا على الناس بحال وراه هي هذه، راه هذا تيتسمى النصب اصاحبي بالعياقه بالفن، تينصبوا على عباد الله بالعياقه اصاحبي، ماشي باش ينوض بنادم يخدم على راسو ويمشي يشد والديه ويخدم. وهادو ولاو باغيين يشريو الدار من دار بنادم، طونوبيل من دار الشعب، كلشي ولا باغي يشري من دار الشعب. حتى بنادم كيتبع غير الموجه حتى هو، كلشي ولا تابع، شوف كلشي ولا تابع الموجه. تيدخلوا دابا حاليا تيدخلوا في ال live، تيدخلوا دابا حاليا تيديروا reaction على الفيديوهات ديالهم. اللي تيشوفهم تيدير شي واحد شي reaction على الفيديو ديالهم تيقول لك بغا يطلع على دارنا. علاقة نتوما كاملين شفاره، كاملين منافقين. تعرض عليك هادشي باش تخدم معاهم. انا تعرض عليا بغيت انايا. انا عرضوا عليا، انا راه واحد جا قال لي نعطيك طاكسي ندير راسي تنركب فابور، وقول لهم راه تنركب فابور هنا في كازا. قلت له انا ما نقولش. شحال من حاجة تعرضت عليهم ما بغيتش انا. بحال المخرج فاش يجيب لك واحد السيناريو تيقول لك خاي بغيتك تمثل معايا في الدور هذا، راك حفظه، تشوف هذاك الدور ما عاجبكش تقول له اخويا ما نمثلش، تيمشي يجيب واحد من ليه. والعقل المدبر شكون هو دابا في هادشي كامل؟ المدبر هو الشعب المغربي، هو اللي مضرور. يعني مول الفكرة الاساسي ديال النصب، هاد النصبه هذه اللي كتجي لنا دابا انت. المدبر هو كمال كوزان، هذا هو اللي راسم لهم هذه الخطة، وهذا هو اللي معمر خط نور الدين الشينوي. انا في شي live خارجه حتى هي دخلوها في النعناعه وخرجوها في live باش يبينوا للمغاربة بان هذا الشيء راه كاين vrai. اخوتي المغاربة الله يرحم لكم الوالدين، شتتني على امي وبغيت ما نصبحش، والمصحف جيبوا لي نحلف لكم به دابا. واخوتي المغاربة اقسم بالله حتى داك الشيء كلشي كذوب. انا دابا نمشي نخلص في clinique، دابا نعطي ال clinique مليون 10,000 درهم، نعطي ال clinique دابا ينعسني دابا. والقضية ديال الضعف ديالو كيفاش الضعف؟ شوف هذيك الهوفه البوفه ولا الهوفه ولا شنو تيقولوا ليها، تيضربها تيضرب كلشي. هو نور الدين الشينوي معروف. انت كنتي ما عنده، كنتي مع عشيرو في الاول. ماشي عشيرو، انا الناس اللي ولاد بالدرب ديالهم عاودوا لي عليه. انا اصلا كدير معايا نجي لعنده ما مشيتش عنده. نور الدين الشينوي تيدير كلشي، ما بقاتش في اللحية، راه اللحية واش تلقى ما بقاتش في اللحية، راه سكيري تعاشرو وتلقى فيه الخير على اللحية. وخاكمش باللحيه وبالمظهر، راه شوفوا غدا قدام الله، راه هادشي هذا راه كلشي فايت، راه كلشي فايت هادشي هذا. راه غدا ولا بعد غدا شنو تقولوا الله اللي جالسين تضحكوا على بنادم وتدوا لبنادم رزقه. انا ما باغي نطلع على موجه، ما باغي ندير تنوضوا عاوتاني تقولوا على السلاوي. انا توقع لي شي حاجة نعرفكم انتوما، انا تنبرر منكم قدام العالم تنقولها. اخوتي المغاربة لو وقعت لي شي حاجة عرفوا هذوك الناس، سلاوي كمال كوزان مراد والشينوي، وزيد عليهم هذاك سميتو مو هذاك مع بابوشه، وزيد عليهم الياس المالكي. الياس المالكي بارك من الشقير قهرت عباد الله، جالس تصوني على بنادم في نص الليل مع الجوج اللي تقول لي صيفط ليا نعاونوا نور الدين الشينوي راني على السبيطار، وانت عندك مصلحتك تما، انت تتاكل مصلحتك تما، كاين شكون ما كانش مصلحتك. شوف كلشي كذوب، كلشي مشري، كلشي مشري، وكلشي مشري، اقسم بالله تمشري، قسم ربي شتتني حتى كلشي مشري، راه ما كاينش شي حاجة اللي حقيقية تما، راه كلشي ادوار، كلشي التمثيل، كلشي مشري. انا راه عاقوا بكم الناس، وهذا التمثيل ديالكم راه ساهل، راه عاقوا بكم اصاحبي، ونوضوا تقعدوا خدموا على راسكم، وبعدوا من هذاك الشيء راه بنادم عاق بكم. هذيك الفلوس اللي تتجمعوا دابا راه مساكن الناس ماكلو، كاين اللي باقي ولادو ما شاريش لهم كتوبة، وانتم جالسين الفلوس تضيعها في الخوال الخاوي. انا ما حاسدكم ما شي حاجة، الله يسخر لكم، ولكن هادشي اللي تديروا راه ما يدخلش للعقل، راه حشومه. هذا فيلم مكتوب من عند كمال كوزان، راه هو مول السيناريو، هو كلشي، هو باغي يطبق هادشي هذا. قال لهم شنو ديروا شنو ديروا شنو ديروا.